اوف يا ويلي، اني حاليا موجود بهذا السجن، اخطر سجن في العالم. شوفوا الشرطية جاي تراقبني. ارجع للسجن يلا يا فاشل، ما تقدر تهرب اليوم. ما اقدر اهرب، خلاص اني راح اهرب من هذا السجن. okay يلا. اوه هاي شنو؟ لازم نحفرها ونهرب. okay. اوه هذا زيرو. هلا اوغا. اهلا زيرو، تعال تعال، عندي اني خطه شريرة، تعال يمي تعال. شنو خطتك؟ اسمعني، هاي هنا مكان مال حفره، شنو رايك نحفرها ونهرب من هذا السجن؟ لا الشرطية جاي تراقبنا. شنو الشرطية جاي تراقبنا يا زيرو؟ لا تخاف لا تخاف، والله ما تقدر تمسكنا. والله ما تقدر تهرب، لا تحاول. زين شلون هاي الحفرة شلون نحفرها؟ اسمعني يا زيرو، تعال تعال، اني عندي المفتاح مال الهروب، تعال باسرع وقت. بهاي هنا اني مخبئه، تعال اكل الكيكه يلا يلا. وخر وخر. هلا والله. هاي شنو، من وين جبت المفتاح؟ شوفي اني راح اهرب، يا ويلك اذا تسويها. هروب. يلا يلا احفر احفر احفر. اوه يا ساتر. okay شباب بنات، راح نهرب من السجن، اخطر سجن في العالم، سجن الشرطية الشريرة. شنو هاي الطائرة؟ وين هي؟ هاي. اوه هي هليكوبتر. okay مو مشكلة، يلا تعال تعال بسرعة. لا ليش طحت؟ لا okay. ليش طحت؟ هاي تنزل. اوه وين تنزل؟ ايه. okay. هاي تتحرك. ومنو اللي يتحرك؟ منو؟ اوه يا ويلي. لحظة شباب بنات، قبل لا نكمل التحدي ونهرب من هذا السجن الاسطوري، اريدكم هسه كلكم تحطون like وتشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات. يلا بينا let's go. okay يلا تعال يا زيرو. يلا. اوه عبالي طحت انت. اوه هذا الشرطي الثاني، تعال يا فاشل والله امسكك اليوم. هرب، شفته؟ yes دخل بالحائط. ايه دخل بالحائط هذا الشرطي، والله شكله راح يفضحنا. okay. اضغط على الزر، شنو صار؟ اوه okay. خلينا نهرب باسرع. شنو هاي اللوحات؟ وي اوه رسومات مال الشرطة. انا طحت. لازم نضغط على الزر، شنو مكتوب؟ okay خلاص ما راح نقرا شباب بنات، احنا ما نهتم. اوه هاي عائلة الشرطي. تعال يا اوغا، تعال تعال بسرعة. يا ساتر. نعم عمو الشرطي. اسمعني يا اوغا، اكو واحد هجم علي وحاول يقتلني. اوه ومنو هذا اللي يحاول يقتلك عمو الشرطي؟ تعال تعال خلي اقبض عليك وادخلك السجن. اهرب اهرب اهرب، هذا مخادع. افتح. تعال يا اوغا، حراس اوغا هرب. okay يلا يلا خلينا نهرب. اوه wow حلوة. okay الشرطي حدمنا. وينه؟ اوه يا ساتر، أنا جاي أبحث عن هذا أوغا الفاشل، والله اليوم أمسكه. طحت يمه. اسكت اسكت اسكت، لا تسمعنا، اسكت. أوغا ساعدني. اوه يا ويلي. اوه تعال يا فاشل. اوه اهرب يا أوغا اهرب، والله مستحيل تمسكني. اوه يا ويلي يا ويلي. يلا يلا يلا. okay زيرو تعال ساعدني. okay يلا يلا يلا. okay يلا يلا. يا ويلي راح تمسكني. okay من وين اطلع؟ من وين اطلع؟ خليني اطلع من هذا الباب مغلق. يا ويلي يا ويلي. okay يلا يلا، مو مشكلة مو مشكلة، يلا هروب. اوه يا ويلي، وخر يا شرطية، والله اليوم ما اخليك تهرب. okay يا عيال يا عيال. اوه مسكتني. اوه يا ويلي. اوه okay no. okay يلا يا زر، ما شفت اني. اصعد فوق السلم. okay يا ساتر، يلا يلا خليه يهرب. okay يا ويلي، وقر يا شرطية، وين الزر؟ اصعد اصعد. okay يلا خلاص خلاص راح تمسكني. يلا يلا باسرع وقت، يلا يلا خلي اهرب، الشرطية تبحث عني. اوه يا ويلي يا ويلي. يلا يلا. okay زيرو وين الزر؟ اصعد اصعد. على الدرج. okay يلا اجيت اجيت. يلا يلا باسرع وقت، خلي اهرب، الشرطية تبحث عني. يلا يلا هربت اني. اوه هربت الحمد لله والشكر. تقدر تصعد. اوه اجت لي الشرطية الغبية. okay مستحيل تجي وراي. اي والله تخلصت من عندها. تمام بس تبقى حذرك، انتبه اذا طيحت قتلك. والله يا اوغا اذا امسكك يا ويلك. okay نضغط على الزر، ايش صار؟ okay عرفت الطريقة، عرفت. وخر وخر، لا تدفع. وي okay بهاي الطريقة شوف. اوه عبرت ما ادري شلون، لا تقول لي. okay يا رب ادفعك يا رب ادفعك. لا لا يلا اعبر. okay طيح. لا okay تعال. انتبه اكو هنا ليزر. اوه شوف الشرطة والله لا يخوفون. room، هاي غرفة. okay وصلت. من وين الطريق؟ منا. okay منا الشرطية جاي تسبح. اوه هلا والله، تعالوا سبحوا وياي. اوه okay اهرب اهرب لا تمسكني. restart. okay الكراسي نحط واحد فوق الثاني. منو قال واحد فوق الثاني؟ هلا والله ناخذ كرسي ويانا. هنا نصعد، هنا وخر وخر وخر. okay وين اخلي الكراسي يا زيرو؟ هنا. اعتقد كذا. okay سهلة سهلة، صعدت انا اصلا ما احتاج الكراسي. اصعد يا اوجا. هلا والله هلا والله صعدت. لا احتاج لي بعد كرسي. صعدت، يلا صعدت. هلا والله. ها وينك، صعدت لو بعدك؟ اخذ كرسي وياك. لا ها والله ذكي ياخذ كرسي وياه. زيرو طيحت الكرسي مالتي. تمام مو مشكلة. ما اريد الكرسي. ليش؟ حصلنا خشبة. صدق؟ okay اجيت لك اجيت لك يا زيرو، والله ذكي. طبعا اللي شلون اصعد؟ okay الكراسي راح تخلص واني بعدني. احلى خشبة بالعالم. okay وخشبتي يا رب، يا لا طاح الكرسي علي. شلون اصعد الحين؟ okay راح اصعد باسرع وقت يا شباب ويا بنات. okay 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 يلا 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 يا اوج. اي صعدت الحمد لله. وي اوه هذا الخشب. هلا والله. okay okay الحمد لله والشكر حصلنا. okay okay يلا يلا مو مشكلة، اخذنا الخشبة او الحديد. اوه هاي رسمه هنا. okay شنو؟ اكو شرطي. okay وينه؟ لا تفتح الباب الاول، لا تفتح الباب الاول. اوه هلا والله شفت الشرطي. هذا شنو؟ هنا بعرور. هنا شنو موجود؟ شنو موجود؟ اوه افتح الباب. okay الباب مفتوح، ما يفتح الاول. اوه okay okay شنو موجود هنا؟ بعروره. okay انت دخلت هنا؟ بالنص بالنص. وين هذا؟ okay وي دخلت. يلا okay okay اخذت الحديدة وياي وانت؟ خشبه هاي مو okay okay مو مشكلة. okay اعتقد اقدر اسوي طريق. اي والله اقدر اسوي طريق يا زيرو. ترى طيح الخشبة. لا ما طاحت من عندي اني، اعتقد هذه يطيح. اوه اي والله يطيح. يطيح هذا، انتبه. شنو هو؟ okay اني هاي الخشبة تطيح حتى متاكد. لا راحت الخشبة مالتي. لا. لا يا عيال، لا خشبتي الاسطورية. اوه والله حرام. هاي شنو؟ وهاي تطيح بسريع. up اعلى اعلى. اي يلا يلا اصعد اصعد اصعد. تمام انتبه يا زيرو انتبه. وصلنا okay okay اضغط على الزر، اضغط على الزر. وخر عني، اضغط قبلك، انا اضغط قبلك. ضغطت، شنو صار؟ شو يسوي هذا الشرطي؟ وين اكو شرطي يا غبي؟ تعال. هذا وينه؟ اوه وينه؟ لحظة والله قبل شوي شفت واحد هنا بالانبوب. تحسه ماريو. okay اعتقد يصير اصعد. اوه شكلي اقدر ادخل. انت ترى يطلع واقفز له. okay لا يا ويلي طحت. okay يلا وينك انت؟ تعال تعال. منها الباب مغلق. okay وخر بس، وخر شوية. شلون عبرت؟ شلون عبرت؟ والله مستحيلة. او اني ايضا عبرت. يلا let's go let's okay okay والله مكان سري هذا. شوف شنو موجود بالبحر. حورية. هذا الكاس. اكو قرش لو شنو موجود؟ لحظة والله اطلع اطلع. اكو شيء جاي يسبح هناك. okay لحظة. هذا الكأس شلون ناخذه؟ okay حصلت انجاز. شو يسمون الانجاز بالانجليزي؟ achievement اعتقد. okay okay. اذا تريد تطلع اقتل نفسك. okay لا من هنا نطلع يا غبي. نسرع. okay wow شلون دخلنا ما نعرف. okay okay بس حلوة. okay لازم ندخل هنا. انتبه اكو شرطية. نحررهم. وينهم؟ اوه انتبه. okay okay خلي احررهم. يلا يلا طلعوا يا حراس. اوه يا ساتر الشرطية اجت بسرعة بسرعة. okay يلا يلا يلا. okay يلا يلا يلا. بعد كم واحد بقى؟ okay هم ثلاثة. okay okay يلا يلا هذا الثاني. okay يلا يلا يلا. okay ما جاي يطلع من السجن، ما جاي يطلع من السجن. okay اوه مسكتني. ما جاي. حلو تاخذ المفتاح وتطلع. يا مفتاح يا زيرو ما جاي يقدر احررهم. طلعهم كلهم. okay منها. انت بس اسكت وخليني اركز. okay هذا طلعناه الاول. شوف طلعنا الاول. حلو. هذا الثاني اعتقد. بسرعة بسرعة. okay okay هذا الثاني. الثالث وينه هذا؟ yes هذا ما okay okay يلا يلا. okay yes هربنا السجناء. okay وين المفتاح؟ ارجع. وين السجن؟ السجناء قتلوها. سجناء قتلوا الحارس. yes okay let's go. okay يلا فتحنا الباب. افتح يا باب. okay ظل ضغطي. اوه قطار. وين المفتاح يا زيرو؟ ما اخذته. اخذته بس وين راح؟ open. ما موجود. okay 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 اي مو تعال افتح لي الباب يا زيرو. ما اقدر. هذا المفتاح رجع رجع. ضغطت عليه X وراح. لا لا open. okay open open. يلا مو فتح الباب. هلا والله. يلا let's go. wow. okay ندخل بالقطار مو مشكلة. لا انا اسوق القطار. هلا والله. okay سائق القطار الاسطوري. شباب بنات حطوا like واشتركوا بالقناة حتى اخذكم برحله في جميع انحاء العالم، واللي ما يريد رحله يحط like. okay اوه وصلنا وصلنا. wow. okay المكان مو بس حلو اسطوري. يلا ادخل. اتوقع راح نصير سريعين. okay ما اوه تعال منا. هرب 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 هرب. okay مسكتني. شلون مسكتني ما اعرف. مو سيارة كبيرة. okay ما اعرف شلون مسكتني يا عيال. تمام من وين نروح؟ تعال منا باسرع وقت باسرع وقت، انا ما راح انتظرك حاليا. ولا انا انتظرك. مسكتني. okay حارسة السجن الاسطورية مسكتني. اوه شنو؟ طلعت وقتلتني. okay بعد. okay يلا. هي سهلة بس شنو؟ لازم تركض. لا ما يصير تتوقف. yes. okay لازم تبقى تركض، اذا توقف تمسكك. okay انا هربت. انتظرني اجيت انا اجيت. okay. لازم تظل تركض. انتبه لا تطيح. اوه okay هم زين انت قلت لي. okay سهلة. اوه هنا سرعة speed مو؟ yes المروحة. okay شنو جاي تسوي انت؟ شلون جاي okay. شوفوا ايدي شلون صايرات. okay وي okay هلا والله. ادري سهلة. هنا خدعوني مقلب. شكل المقطع حلو. حلوة okay. والله حلوة، مو بس حلوة اسطورية. تقدر تتحرك براحتك. لا مستحيل. اي والله صدق اقدر اروح يمين يسار. تمام مو مشكلة، اقدر اروح تقريبا كل اتجاه. okay والله صدق الركضة حلوة. okay انا ماكو شيء. اكو قفز اقفز. تمام وصلنا. خلينا نشوف شنو هنا. اوه طاحت. okay شنو موجود هنا؟ افتح. اوه الحارسه مال السجن. okay. من وين المفتاح؟ وين المفتاح؟ وين المفتاح؟ okay. ايش صار؟ اخذته من عندها مو؟ okay ايش صار؟ اصير okay وش اسوي هسه؟ اعتقد اقتلها مو؟ yes. okay ما جاي تنقتل. okay يلا مو مشكلة. ما جاي تنقتل. okay يلا خلينا نقتل هاي ضربة واحدة. okay شلون ضربة واحدة؟ ضربة واحدة تقتلها. okay اي صح قتلتها. yes. هاي شلون؟ okay امتلأت بطنها، لازم تظل تضغط عليها تركض للخلف وتطلق عليها النار. okay هذا السلاح هنا ترى موجود. نختار ال key او المفتاح. اني طلعت يا زيرو. عليها طعام. اي لازم تخليها تشبع. okay اوه كانت تاكل. شنو؟ اوه وهذا جبن وخضروات ودجاج ومثلجات ولحم. والله كل شيء كانت تاكل هاي الحارسه مال السجن. راح اخذ هذا السلاح وياي يفيدني بصراحة. okay لا اريده وياي. قتلتها. okay يلا تعال وياي تعال. اوه هلا والله سباق سيارات. هلا والله. لحظة. اني ما راح انتظرك. okay وي. اوه القفزة حلوة مال السيارة. okay وي طلعت له اجيت له بعدك. boost. okay يلا. فيها boost. شنو boost؟ تخليك سريع. okay يلا تعال يا زيرو. شوف هلا والله بأوج البطل. هلا والله. okay اقدر اطلق طعام ايضا. انا السلاح بقى عندي وانت وي وي وي. okay يلا مو مشكلة. وي okay بدون boost. اي يلا تعال. اوه okay نسيت اقفز رقبتك اني. طبعا زيرو قيمر جالس جنبي واني انتبهت له بالغلط. okay. اوه حلوة بدات تصير صعبة. وي هاي لازم تقفز بالنهاية. okay وصلت. يلا تعال وينك؟ وراك. okay خلينا نطلق عليك شوية طعام نخربها. طحت؟ هو طحت بس تقدمت. okay خلاص انا ما راح انتظرك. okay وينك؟ انا وين سبقتك وصلت. okay ها نطيطه ترامبولين. okay شنو اسمه بالعربي ما اعرف، اعتقد نطيطه. وي ها شنو؟ وراك انا وراك. وينك؟ انتظرك على النطيطات. yes. okay لا انت بعيد يا زيرو يا كذاب. okay يلا والله. اوه بدت تصير عالية القفزة مال النطيطه. هاي شنو؟ okay يلا جيت؟ لا بعيد انت. يلا وي. okay شنو موجود؟ اوه لازم انتبه. حلو بديت اوصل. زيرو هذا الشرطي الآلي لازم انتبه من عنده. okay السلام عليكم. اوه ما يشوفني. okay. اوه شوفوا شنو يسوون بالسجناء. اقدر اقفز. اوه لا شافني. okay. يا ويلي. okay يا رب ما يمسكني. اعتقد لازم اخليه يحرر السجناء. اعتقد لازم اخليه. okay يعني شو اسوي هسه اني؟ اعتقد بهاي الطريقة. لا او مسكني. وين اروح؟ لا متت بالبنفسجية. okay يلا مو مشكلة. شلون اتخلص من هذا الحارس؟ انت بالشرطي الاخير؟ ايه لا شرطي آلي موجود. بعد. اوه هنا اعتقد هنا. okay خمسة اذا تنتبه بداية اللعبة. okay يلا اعتقد هنا اكو طريق. اعتقد لازم اخليه يطلق الاشعة من عيون على هذا المكان. هي باوع لي يا آلي يا غبي. okay يلا يلا، لازم اعتقد اراقبه واشوف. يلا يلا يا شباب ويا بنات، لازم اخلي هذا الحارس الغبي ينتبه لي. hey يا حارس يا غبي، انتبه لي، باوع لي باوع لي. اعتقد هسه راح يشوفني. ايه هلا والله هلا والله هلا والله، اعتقد هنا اعتقد هنا. ايه بهاي الطريقة. okay هنا هنا، تعال هنا هنا هنا. okay شلون؟ وصلت. okay شلون؟ تعال يمي تعال، شلون اخي؟ ايه واخيرا yes، انفتح الباب مو؟ يا رب انفتح الباب. لا خطأ. شلون؟ وين انت وينك؟ يم الآلي. شلون ادخل هذا انت هنا؟ اعتقد لازم اخليه يطلق الاشعة مالته هنا. نكسر عليهم. اوه يمكن صدق نكسر ذني. لا لا، على الاحمر على الاحمر. okay لا لازم ينفجر. ثواني خليه يراقبني. okay خليه يطلق عليه الرصاص. عندي هذا السلاح. okay يلا يلا مو مشكلة. هيا غبي باوع لي باوع لي، اعتقد هسه تمام. okay. ايه لا مسكني. شباب شنو اللي لازم اسويه؟ اكو فكرة بالموضوع. اعتقد والله اعلم لازم نروح لهاي. شوف شوف شوف. باركور. لا مو باركور، شوف. parkour. Yes. عليك الله. اوه اكو سهم. اوه دلو. والله كل شيء توقعت ما عدا ال parkour. Okay لا طحت. Okay مسكني. Okay والله انت ذكي، انتبهت بسرعة. Yes تصعد تاخذ الدلو وتسكب عليه. Okay الالي يتعطل بالماء. وي okay سهلة. تصعد. Okay يا okay يلا يلا مو مشكلة مو مشكلة. بس لا تطيح. انت قبل شوي ترى طحت بسببك تمام؟ اخذت الدلو. جربت قتله. اوقف يا ما قتله. Okay بس خليني نشوف شنو موجود بالنهاية. ماكو. اوه لازم من هنا وارمي عليه الماي. Okay حلو حلو. Okay شنو صار؟ شنو اخذت من عنده؟ لا لا اعتقد هسه راح ينفتح الباب. لا اوه اعطاني شيء، اعطاني شيء والله اعلم. اوه اعطاني راس مالته، اخلي الراس مالته هنا وينفتح. Okay انفتح الباب. الحركة حلوة بصراحة. سكبت الدلو بس ما مات. لا ما طاح عليه. Okay عيدها عيدها يلا يلا يلا. شلون اعيد؟ Okay يلا يلا يا غبي سوي restart. Okay يلا يلا اهلي سبقتك. شنو هاي؟ اوه speed. اوه okay والله لو ما ماخذها احسن. لا والله حلوة حلوة حلوة. Okay نطيت. Okay رديت اطيح. اوه صحيح الطريق طويل شكله. وي لا لا لازم تاخذها لازم تاخذها. لانك قفزات مستحيل تعبرها بدون speed. Okay او سرعة. وي okay don't go، لا تذهب او لا تدخل. Help help run اركض. شنو موجود داخل؟ Run يعني اركض. هو بس دلو واحد يموت. دلو واحد. Okay شنو هاي؟ ما حاجة. اوه فتح الباب. شنو موجود هنا؟ اعتقد لازم نسوي من هنا. Okay بس قبل لا اروح من هنا خلينا نشوف شنو. اوه هذا الشرطي. Okay هذا مدفع مو؟ شو هذا عملاق؟ هذا شنو مدفع هذا؟ يقول لك ناقصك كرة. لا بي كرة بس شلون استخدمها ما اعرف. لازم اطلق عليه. Okay لازم اجيب الكرة صحيح. تمام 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 لازم نجيب الكرة حتى بعدها نطلق عليه القنبلة. Okay لا ماكو شيء هنا. منا تصعد. تمام تمام جيت لو بعدك. هاي جبت الكرة الحمد لله والشكر. ندخل من هنا. يا ويلي. Okay دخلت. Okay هسه نخلي هنا. هلا والله. اوه okay يلا فرصتي الحمد لله والشكر تخلصت من عنده. اوه اكو غرفة سرية. Okay اوه يا ويلي فخ طلع فخ. Okay ما اخذتها؟ بمرحلة السرعة. Okay يلا يلا يلا. اعتقد راح هذا الغبي. اي راح. شباب بنات اعتقد اكو شيء بهاي الغرفة. انا شفت شيء مو الزومبي. اكو كأس ورا الزومبي. يلا يلا تعال تعال اصعد اروح من ذاك الطريق. جيب الكرة تلقاها فوق. Okay هاي شنو موجود هنا؟ غرفة سرية. اي ما يصير نروح من ذاك الطريق الثاني. Okay يلا يلا انا سبقتك. وي اوه ردت اطيح. الطريق الثاني يا غبي يا غبي. Okay الزر. وين الزر؟ هذا. لا لا اكو طريق بالحائط فوق. Okay ضغطنا الزر الاول، لازم نضغط الزر الثاني حاليا. طبعا الصوت مال اللعبة بصراحة حلو بس اعتقد مرتفع. Yes. Okay don't او no تمام ماكو مشكلة. هاي الكره. يلا يلا سويتها. راح اخاطر بحياتي. والله ردت اسويها صعبة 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 بس يلا مو مشكلة عبرنا. اطلق. Okay. يلا انا دخلت. اوه عندي طريقين، عندي طريق الاولاد وعندي طريق البنات. جاي. okay راح انتظر زيرو قيمر حتى نروح بهاي الطريق. اجيت؟ لا الزر وصل. okay يلا. طبعا شباب بنات قبل لا ندخل بهذا المكان اريدكم هسه تكتبوا لي اذا انتم اولاد حطوا like واثبتوا لي انه انتم جيش الاولاد اقوياء، واذا انتم بنات يا جيش البنات اثبتوا لي انه انتم اقوياء واسطوريات، وحطوا ال like واشتركوا بالقناة، وخلينا نشوف منو اقوى جيش باليوتيوب، جيش البنات الاسطوريات او جيش الاولاد الاسطوريين، وخلينا نشوف يا اساطير. حطوا لايكات. يلا يلا تعال تعال. انا ادخل طريق الاولاد. لا انا ادخل طريق الاولاد. okay يلا 1 2 3 بسم الله. اوه زحليق. wow. أوه. انت وين؟ اوه نفس الطريق. okay okay حلو حلو يعني تمام. هاي ابنة الشرطي. okay ابنة الشرطي منو قال؟ صغيرة baby. okay شكلهم هذول الاطفال. هذا ابن الشرطي. اوه هذا الولد وهاي البنية مدري. شوف شوف اللعابة تقول help. وين ما تقول help؟ هاي الدمية. تعال تعال. ويني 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 ويني؟ الدمية جاي تقول help. اوه help. اوه الاولاد اشرار. شوفوا يمزق الالعاب. لا okay okay. منا من وين؟ منا. مغلق مغلق closed. اوه اوه حلو حلو. يلا اجيت لك انا، اجيت. اوه انتبه انتبه. لا منا. okay من فوقه؟ yes مثل ماريو. okay يا زيرو مسكني يا ماريو. امانه. عبرت؟ لا. طيب اعتقد ايش صار؟ اعتقد والله اعلم اكو طريق. okay جت الفكرة. لا ماكو. عرفت لازم مو تقفز بس شنو؟ انا عرفت. انا شلون؟ تعال اصعد فوقي. لا okay تمام okay. لا مستحيل خطا. اعتقد لازم نجيب شيء ويانا. okay مستحيل فارغة هاي الشغلة، لازم نجيب شيء ويانا. تمام. اوه هذا زر. حلو. تعال اضغط على الزر. okay وانا اقول شنو؟ انفتح الباب. تعال find the button. ابحث عن الزر. اوه ابحث عن الزر. okay okay تحس نفسك ماينكرافت. اي والله صدق. okay شنو؟ تستاهل ولو ما متقصد بس اوه والله خطره. okay لا صعبة هاي، مستحيلة. مو مستحيل علي. okay لا شباب هاي ما توقعتها اني. يلا اتحداك. اتحداك يلا. اوه سواها من اول مرة على عكس واحد. ثاني مرة اموت بنفس المكان تقريبا. تمام ماكو اي مشكلة. اجيت ثالث مرة اموت بنفس المكان. مو نفس المكان. okay يلا اجيت لك انا، اجيت لك يا زيرو. okay تمام اجيت انا، اجيت. طريقين. اثنين. okay يلا. انتبه اجيت انا، اجيت انتظرني. اضغط الزر اضغط الزر. okay يلا. شنو موجود؟ ماكو شيء. من بسرعة تركض. ليش؟ هذا راح. اوه ياسر هذا. okay يلا ضغطت. okay مع السلامة يا غبي. okay هربنا. انتبه صارت تمسكك وتاكلك. منو هاي؟ yes. اوه يلا يا اوجا تعال اني جوعانة. ها اوه لا هم انت كلتك. yes. okay هربت اني. من وين؟ تعال منا. كسرت. جيب هاي شنو نقدر نحفر هنا؟ لا. okay هلا والله. okay خلينا نحفر لنا نفق ونهرب ان شاء الله. ارجع لا تحفر، ليش؟ الشرطة هنا يراقبون. okay خلينا نشوف طريق نهرب من. تعال بسرعة يا اوكي يلا. okay لا تقولي راح يصعد ورانا. okay هربت من عنده. بعدني جاي احفر تدري. okay اني هربت. لازم تجيب لنا مفتاح او هنا بالصندوق. اعتقد فخ. لا no please. شنو موجود بالصندوق؟ يصعد. ايه لازم تهرب من عنده باسرع وقت. okay شوف كل شيء بالماينكرافت. اوه هذا الصندوق شنو بيه؟ هذا المفتاح هنا. الصندوق الثاني ذاك الفارغ عوفه يولي. جبنا المفتاح. okay هنا نخلي المفتاح. تمام. يلا وينك؟ يما. okay المفتاح الصندوق الثاني عوف هذا الصندوق فارغ. okay يلا هلا والله. wow. okay ضغط واحدة. اذا شفت داخل الصندوق بالضغط عليه سريع. تمام. اوه هاي شنو؟ اوه يا ويلي زيرو. اكو جماجم لا تمسكهن. تمام. okay هياكل عظميه. okay ما توقعت اني بهذا الشكل. okay صح skeleton. والله هاي فاتتني. اوه شنو؟ don't go. لا تدخل او لا تذهب. okay احنا ما لا شلون؟ ما لمسته. هذول الشرطة ميتين. اي ما لمسته اني. ليش متت؟ ما اعرف. okay اعتقد لازم اعبر بهاي الطريقة. ايه لازم بهاي الطريقة شوية بعيد عنهم. okay يلا اجيت لك انا، اجيت لك. قطار. تمام. وين اكو قطار؟ هاي ماينكرافت. وين؟ اوه هلا والله، هلا والله جيت لك. وي خليني اسبقك. okay اني اسبقك اني. يلا. اوه ايش صار؟ ها؟ okay وصلنا الحرية مو؟ اوه ايش صار؟ انغلق الكهف. يعني بعد ما نقدر نرجع. okay اي زيرو وخر عني زيرو. لا زيرو لا تعضني. okay زيرو زيرو لا تعضني زيرو. زيرو لا تعض، زيرو لا تعضني، الله عليك لا تعضني يا زيرو. زيرو الحيوان. okay زيرو الكلب. okay لا. okay ليش عضيتني؟ اوه وصلت. okay اجيت مستحيلة. عضني ثاني كلب. okay يلا مو شنو؟ جاي اركض. انتظرني اجيت. okay اجيت لك يا زيرو. okay yo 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 yo. اوه okay زيرو. لا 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 لا. okay راح يمسكني زيرو. okay هربت الحمد لله والشكر. اوه نصعد. هلا والله. اوه سباق. okay you have to speed. انا سبقتك اصلا، شو العلاقة بك؟ لا لا. شنو؟ منين شفت السيارة؟ موجودة اكو سيارة. شنو انت ما شفتها؟ لا. اوه يا noob. okay مستحيلة هاي، لازم اكو شيء اخذه. let's go. لا لا مستحيل. boost. وين boost؟ Okay جي ما قلت لي يا زيرو. قلت لك من ذيك السيارة. okay يلا مو مشكلة. تمام والله اني اقول شنو السالفة. Okay ما لا نهائية يعني اقدر اخذ ايش قد ما اريد. Okay يلا. Okay سبقتك انا واخيرا. يلا القتال الاخير ضد اوه. تعال يا ورع، والله جلدك اني، ما تخوفني والله اجلدك يا ويلي. زيرو تعال ساعدني. زيرو والله اجلدك اموتك. اوه يا ويلي. شجعوا اوغا. اجلدك. شوف هاي الحركة، شوف زيرو ضربه البعبع. Oh my God. Okay دوس على رقم 2. اقتلني. دوس على رقم 1. هاي احسن. هم انت عندك؟ لا. Okay انا راح. انت قتلت لو بعدك؟ لا ضربه واحدة قتلك ترى. Okay. عاركني اجلدك وش. لا ما يصير اقتله بهذا، ما يصير يا صدقت. ايه يا كذاب. Okay شلون قتلته انت؟ ما قتلته بس انا لازق فيه. Okay يلا مو مشكلة. Okay بهاي الطريقة اعتقد كذا تمام. Okay يلا يا اساطير، شجعوا اوغا البطل. ما ادري جاي يسوي بس okay ما جاي يصوبني ان شاء الله. Okay لازم هو لازق فيه، هو معلق. حلو، يعني نستغل نقطة ضعفه. Okay صح. لا مستحيل مستحيلة. ايش ترى قتله؟ Okay اجت الفكرة. شنو؟ Okay شوف ايش راح اسوي. Okay اوه الشرطية الغبية هاي. Okay لازم اتحرك بهذا الشكل. لا تتحرك، لازم اتحرك حتى ما يصوبني. Okay لا تتحرك. لا صدقني لا تتحرك. ليش؟ لا تتحرك بس اضرب. انت قتلته لو بعدك؟ جاي اقتله. ايش قد وصل دمك؟ نص قتلني. يعني قتلك متوصل للنص يا غبي. شفت يضرب كل شوي، يضرب له ضربه. Okay مستحيلة، صعبة ودمك ضربه. ايه لا دمي مو ضربه. ايش قد دمي اني؟ خلي اشوف. ما موجود شباب، هذا اعتقد راح يشلع لنا قلبنا. Okay يلا مو مشكلة. Transformers Prime ادري ايش يسمونه هذا. Okay تعال ساعدني يا زيرو. اعتقد لازم اقفز واضربه. ايه اقفز واضرب بيه. Okay يلا مو مشكلة يا زيرو. اتحول ضربه وارجع بشري. اعتقد لازم صح ارجع بشري. شوف ما اقدر اقتلك اوقف اذا ما صدقني. مستحيل. Okay شلون اضرب ال noob؟ ترجع تتحول. اعتقد هسه تمام. زيرو كذاب، كذبت علي. الزلمة يطلع دم. Okay اجيت له اني، اجيت له. Okay ما يندفع. Okay تعال. Okay اعتقد لازم okay اعتقد لازم اهرب من عنده. اوه يضرب بيه. Okay خلي اوصل دمه للنصف حتى بعدها ان شاء الله ابتعد عنه يا شباب ويا بنات. Okay بهاي الطريقة انا راح اسوي. والله اي شنو؟ يوصل للنص ويعصب. Okay يعني من توصل للنص ارجع بشري. حلو. وشلون اعرف دمي اني؟ ضربه واحدة تموت، شلك بالدم. okay يا ويلي، مستحيله. It is a trap. trap النفاخ. okay. راح يلا. اشوف لي شيء طريقه. okay، يلا يلا يلا، مو مشكلة مو مشكلة يا شباب ويا بنات، تمام. صدقني مستحيل. اعتقد يصير يصيد. okay، والله العظيم ما اعرف. okay يلا يلا، اعتقد لازم تتحول بشري بعدها. تمام. okay. زيرو زيرو، ساعدني ساعدني يا زيرو، ساعدني. جاي شوف طريقه من هنا من هنا. okay، اعتقد يصير اطلق عليه رصاص. okay، ما يصير اطلق عليه، مو؟ اي ما يصير. okay يلا خليني اتحول آلي من جديد. okay حلو حلو. okay يلا يلا يلا. okay، قتلني ليش؟ هو هذا دمي. وين؟ هذا دمه، بس اني دمي وين؟ دمك ضربه واحدة. يا ويلي. Okay شباب بنات، هاي اخر محاولة. okay خلاص، راح اسوي طريقتي اني اللي قلت لك عليها، اصعد فوق راسه واضرب بيه. okay يلا يلا يلا، مو مشكلة مو مشكلة مو مشكلة مو مشكلة. بهاي الطريقة والله اعلم شنو اللي راح يصير. تمام يلا يلا، مو مشكلة. اني لو يقول لي وين دمي والله العظيم كان قتلته. تمام. okay. الله الله يا اوغ، الله عليك على مستحيلة. فاعتقد لازم اضربه بايدي، ما ادري، او برجلي. Okay شباب بنات، مثل ما تشوفون وصلنا لنهاية المقطع، ما اريد اطول عليكم، وبصراحة هذا الوحش الوحيد اللي ما قدرنا نقتله. فلا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، واذا تحبون نقتل هذا الوحش ونحاول نهزمه كتبوا لي بالتعليقات، او بصراحة دخلوا القناة الثانية راح تلقون المقطع التكملة واني اهزم بهذا الوحش، حتى ما ازعلكم. Okay راح نحاول راح احاول اهزمه، ولا تنسون ال like والاشتراك، وبس مع السلامة.